دونك في هاد لا ديمونستراسيون غادي نحاولو نشوفو كيفاش نكري واحد لو منيو اندرويد وغادي ننزلو فوسط واحد لو كومبوزون كي في بارتي دو لا ليبراري ديال الماتيريال ديزاين. دونك هاد لو كومبوزون اللي كيتسمى البوتوم نافيغيشن فيو. دونك بحال هاد الشكل هذا غادي نشوفو كيفاش نكري منيو ولا ننزلو فوسط هاد لو كومبوزون. وكيما قلنا هاد لو كومبوزون كيتسمى البوتوم نافيغيشن، هو واحد لو كومبوزون اللي كينتمي لا ليبراري ديال الماتيريال ديزاين. داكور، ومن بعد دونك هذه لا بروميير بارتي. لا دوزيام بارتي غادي نحاولو نشوفو كيفاش داكور كيفاش يبقى يتشارجا هاد لو كونتوني اللي عندي هنايا بحال اللي عندي في لا ديمونستراسيون هنايا. دونك الا كليكيت هنا غادي يشارجي لي مثلا هاد لو كونتوني كيتبدل لاحظتو هنايا. داكور، دونك لا بروميير بارتي ديال لا ديمونستراسيون غادي يكون فيها غير كيفاش نكري منيو باندرويد واللي هي لهاد لو كومبوزون سيتادير يتافيشا هنايا. داكور، لا دوزيام بارتي غادي نشوفو كيفاش ناجوتي واحد لو كومبوزون عاوتاني اللي كيتسمى الفريم لايات. داكور، ونشارجي فيه سكون نابيل دي فراغمون، ماشي دي زاكتيفيتي مي دي فراغمون. داكور، يلا دونك غادي نبداو. دونك غادي نكري ان نوفو بروجي هنايا. فايل نيو بروجيكت. دونك غادي نسميوه مثلا بوتوم ناف مثلا نافيغيشن. دونك كيما شفنا في الكور، دونك اول حاجه خصني نعمل هي نكريي المنيو ديالي. دونك قبل ما نكريي المنيو دونك غادي نكريي لي زيكون اللي غادي يتافيشاو لي في المنيو بحال هادو. دونك هادو غادي نكرييهم انا، راهم كاينين في اندرويد سو سون دي زيماج فيكتوريال. دونك كيما عطيتكم في الكور هنا، اول حاجه باش نكريي واحد ليكون د المنيو كنمشي للدوسي ريسورس دراواب، كنكريي نيو فيكتور اسيت وكتختار ديك الساعه داك ليكون ديالك. سينو الا كانوا عندك دي زيماج غادي تامبورتيهم. داكور، هما اللي غادي الا بغيت تدخل هما اللي غادي يكونوا دي زيكون ديال شاك ايتم. دونك حنايا غادي نحاولوا نكرييهم سو فورم دو فيكتور اسيت. دونك نرجع للبروجي ديالي. داكور، دونك غادي نمشي لهنا الريسورس، قلنا كنمشيو للدراواب وكنختاروا نيو فيكتور اسيت هي، وكنختاروا ليكون هنايا. دونك انا كيعطيني واحد لونسومبل ديال لي زيكون، غادي نختار وحده مثلا غادي نديرو تايم ولا اورلوج ولا مثلا هادي. هنا احسن نبدلو لها السميه، نسميوها مثلا اورلوج ايكون. دونك نيكست فينيش. دونك هو اوتوماتيكمون il va créer داك لو فيشي اكس ام ال باش رسم لي الا بغيت تدخل داك ليكون ديالي. ها هي اورلوج ايكون كاينه في الدوسي دراوب. دونك بنفس الطريقه غادي نكري اون ايماج عاوتاني فيكتور اسيت ايكون اخرى. دابا نجي نشونجيها مثلا نديرو بار اكزومبل نسميوها هادي. دونك كاميرا ولا كام ايكون. دونك نيكست فينيش. دونك عندي كام ايكون، عندي اورلوج ايكون، نزيدو شي وحده اخرى. دونك نيو، دونك فيكتور اسيت باغ اكزومبل نختارو مثلا نعملو هاد الباني هذا. دونك نسميوها شوب مثلا ايكون. وفهاد ليطاب يلاه كريت لي زيكون ديال المنيو. دونك كريت 3 د لي زيكون هما هادو. دونك الكام ايكون، اورلوج ايكون، شوب ايكون. دونك دابا لا دوزيام ايطاب خصني نكري لو منيو ديالي. داكور، دونك المنيو دونك كيما شفنا في اندرويد، دونك حيت كنبغي نكري واحد الانترفاس بحال الا كنرسم لاش تي ام ال. دونك كيما كتلاحظ هنا سو سون
دي باليز. داكور، دونك هنايا ليطاب الاولى قبل ما نكري المنيو غادي نكري من الاحسن ونقدر نكري ديريكتومون هذاك الريسورس فايل دو تيب منيو نسميه اللي بغيت انا. من الاحسن غادي نورغانيزيو في وسط واحد الدوسي ديالي غادي نسميه منيو. دونك بور سو فيغ غادي نكري اول حاجه غادي نكري واحد الريسورس دايركتوري هو الاول. دونك غادي نجي لهنا عاوتاني الريسورس ديالي غادي نعملو نيو. دابا غادي نختارو اندرويد ريسورس دايركتوري نسميوه منيو مينيسكول خصو يتسمى. ولو تيب هنايا غادي نختاروه منيو. دونك هو كريا لنا الدوسي ديالنا وفوسط دابا هاد الدوسي غادي نكري داك لو فيشي ديالي لان نقدر نكري بزاف د لي منيو. داكشي علاش كريت هاد لو دوسي هاد. دونك غادي نجي لهنا مثلا وغادي نختار دابا ريسورس فايل. قبيله اختاريت ريسورس دايركتوري دابا غادي نختار ريسورس فايل نسميه اللي بغيت نسميه مثلا منيو واحد. داكور، دونك هو كيعطيني الا بغيت تدخل ان فيشي اكس ام ال باش نرسم داك لو منيو ديالي. دونك انا غادي نمشي للكود كما كتلاحظوا معايا مزيان. دونك لا باليز برينسيبال هي منيو وفوسطها غادي يكونوا دي زيليمون ايتم بحال الا بغيت تدخل في لاش تي ام ال باش كنبغي نكري واحد المنيو كنتباز على واحد لا ليست يو ال وفوسطها كيكونوا دي ال اي. دابا في اندرويد دونك لا باليز برينسيبال هي منيو غادي يكونوا فوسطها دي زايتم كيما عطيتكم في الكور هنا. دونك هذا مثلا واحد ليكزامبل ديال منيو اللي فيه ثلاثه ديال لي زيليمون. داكور، دونك شاك اليمون غادي يكون عباره على ايش؟ على لا باليز ايتم. دونك هادو هما لي زاتريبيو اللي رئيسيين. خصني نعطيه واحد الاي دي. داكور، غادي نشوفو من بعد علاش. وخصني نعطيه ليكون ديالو باش تافيش هادوك لي زيكون اللي كريت ونعطيه واحد تايتل. داكور، دونك غادي نجي لهنا وغادي نبدا نكري لا باليز ديال. دونك غادي نفتح ايتم ها هي ونطبي غير اي دي. ها هو طلع لي اندرويد 2 اي دي. غادي نعطيه لي دي مثلا. دونك لي دي غادي نقول له مثلا الاولى شنو سميناها كاميرا مثلا يلا. دونك من بعد غادي نجي شنو قلنا الايكون. دونك اندرويد ايكون غادي نختارها. دونك كاينه فين اروباسك دراوبل. دونك سميتها كام ايكون ياك. وغادي يبقى لي داك التايتل. دونك التايتل نسميوها كام مثلا ولا كاميرا ولا كاميرا مثلا. انا في اليدين نسميها اي كاميرا مثلا. دونك نشد. دونك غادي تكون اون باليز اوتو فيرمونت هنا. دونك يعني يلا كريت ليليمون الاول ديال المنيو ديالي نورمالمون. دونك هذا الايتم الاول. دونك ردوا البال هنايا. دونك لا باليز هي ايتم. دونك هذا ليليمون الاول. دونك ليليمون الثاني ليليمون الثالث. دونك هنا نسميوها اي مثلا اي هورلوج. دونك هنا نبدلو ليكون هي سميناها هورلوج ايكون. ومن بعد غادي نجيو لهنا
وغادي نبدلوها. شنو قلنا نعطيوها مثلا شوب اي شوب. تاني التالي يكون غادي نبدلوها هنايا. دونك سمينا ليكون هي شوب ايكون. داكور. دونك هذا هو لو منو ديالي. دونك عقلو دونك لا باليز برينسيبال هي منو وفوسطها دي باليز ايتم. دونك هاد لي باليز ايتم ماشي كيتفتحو ويتشدو، سو سون دي باليز اوتو فيرمونت. داكور. دونك هنايا التايتل هذا كاميرا، هذا تاع اورلوج مثلا، وهنايا مثلا نسميوها شوب. كنسجل هنا. داكور. دابا كرييت المينيو، غادي نرجع للانترفاس برينسيبال ياك، اللي هي فهاد اللايوت هذا، هاد لاكتيفيتي ديال هادي. دونك هنا بويسكو خدام بلا تكنيك ديال الكونسترينت لايوت، دونك هو كيعطيني بار ديفو واحد تكست فيو. دونك انا غادي نجي ونكري داك البوتوم نافيغيشن اللي هي اللي غادي ننزل فيها المنيو ديالي هنا. تفهمنا؟ دونك ما بانتناش هنا، غادي نجي نقلب عليها في لي باليت. دونك بوتوم ها هو نافيغيشن فيو هي هادي، وغادي نشدها ونجليسيها هنايا. دونك غادي تجي تشد كلشي، غادي تشد هاديك الكونسترينت لايوت كامله. انا غادي نقص منها شويه ونراكورديها من كاع لي كوتي. دونك هادي هي لا تكنيك ياك باش نقدر ديك الساعات نبلاصيها فين ما بغيت. ها هي من هاد الجهه هاود ومن هاد الكوتي هاد، وباقي لي هاد الكوتي التحتاني. دابا مزيان نقدر ننزلها فين ما بغيت. دونك غادي نصغر منها شويه هكا. داكور. وغادي نبلاصيها لتحت. دونك على قد على حساب شحال بغيت ندير فيها مثلا. دونك انا غادي نجيبها هنا مثلا. دونك الا رجعت للكود هنا لاحظ معايا مزيان. دونك كيما كتشوفوا هنايا هاد الفيو اللي زدت هنايا ولا هاد لو كومبوزو هاو. دونك كيما قلنا هو il fait partie de la librairie matériel design. داكور. ومسمي بوتوم نافيغيشن فيو. دونك بما ان الانترفاس كامله مناش كتكون واحد الكونسترينت لايوت ياك، فوسطها واحد التكست فيو وفوسطها واحد البوتوم نافيغيشن. غير هي من بعد داكور غادي نزيدو لها حتى واحد الفريم لايوت اللي غادي نبقاو نشرجيو فيه سكون ابيل لي فراغمون. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال الحصه الثانيه ان شاء الله. داكور. دونك قلنا غادي نرجعو للانترفاس. لاحظ معايا مزيان. دونك قلنا الانترفاس شنو فيها هنايا، عندي فيها تكست فيو، عندي فيها هاد البوتوم نافيغيشن. دابا هاد البوتوم نافيغيشن خصني نقول له جيب هذاك المنيو اللي كرييت. داكور. هاد المنيو واحد خصني ننزلو هنايا يتافيش هنايا. دونك غادي نرجع هاد العمليه كنديروها بالكود. داكور. غادي نمشي لهاد لو كومبوزون ديال لا باليز ديالي وغادي تزيد كتب غير منيو. داكور. هو غادي يزيد لك لاتريبيو اب دو بوين منيو وغادي تعطيه فين جي. دونك المنيو ديالي ديكلاريتو انا في لو دوسي اللي مسمي شنو منيو. داكور. وكي سميتو مسمي منيو واحد. دونك هو هذا. دونك داكشي علاش كريت انا دوسي منيو، لحقاش يقدر يكون عندي بزاف ديال لي منيو، شاك بوطوم نافيغيشن اسوسيه لواحد المنيو مثلا، وكنسجلو لو فيشي ديالنا. دابا هاد لاكتيفيتي مين غادي نرانيها. دونك بحيث غادي نرانيها هنايا نورمالمون غادي نجبر 3 ديال لي زيكون، يعني 3 ديال لي زيليمون ديال المنيو هما اللي تبلاصاو في داك البوطوم نافيغيشن. دونك نشوفو على ما ترانا لابليكاسيون. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا دونك الانترفاس عندي فيها واحد تكست فيو، عندي واحد البوطوم نافيغيشن هنا. دونك اللي كرييت فيه هذاك المنيو اللي فيه 3 زيليمون. داكور. دونك لا سيونس بروشين ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نتحكم في الكليك بما ان نبروغرامي واحد الكول باك
ديال هاد لي زيليمون هادو، بحيث نكليكي هنايا توقع واحد لاكسيون، هاد لاكسيون شنو غادي تكون؟ غادي يجيب واحد لو كونتوني وغادي يشارجيه لي هنايا، بمعنى هذا هو اللي غادي يبقى يتبدل. دونك بما غادي نكري واحد الفريم لاي اوت، داكور، وغادي نشارجي في وسطو سكون نابيل ان فراغمون. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال الحصه الجايه ان شاء الله، هي كومون نشارجي واحد الفراغمنت. غادي نشوفوا شنو هو فراغمون في وسط واحد الفريم لاي اوت. دونك في هذه الحصه هذه نركزوا نعرفوا كيفاش نكري منيو، داكور، وكيفاش ننزلو الا بغيت تقول في وسط واحد البوطون نافيغيشن. دونك باش ننزلو، دونك هذا هو لا تريبي اب دو بوان منو، وكتعطيه الشومان ديالو فين جا داك المنيو ديالك. سينو المنيو كيفاش كنعملوه؟ دونك واحد لو فيشي اللي فيه لا باليز برينسيبال هي منيو، وفي وسطها ديزايتم، وشاك ايتم عطيه اي دي وعطيه لايكون وعطيه تايتل.